Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin. Bonjour et bienvenue sur Sciences en ligne A. Marhaba bikoum ala qanat al-ulum an bu'd. Après avoir fait 5 vidéos qui portaient sur l'algèbre linéaire, درنا 5 ديال les vidéos jusqu'à maintenant على l'algèbre linéaire راهم كاينين في البلاي ليست. دونك فاش تدخلوا ديروا البلاي ليست غتلقاو l'algèbre linéaire. Jusqu'à maintenant, c'est la partie numéro 6. Donc, c'est la partie numéro 6. Il est juste 6. Le cours est destiné aux étudiants du deuxième semestre de la branche sciences économiques et gestion. Maintenant, la vidéo d'aujourd'hui, la séquence d'aujourd'hui, va s'articuler autour de la loi de composition. Donc, nous avons deux lois de composition, la loi de composition interne et la loi de composition externe. Mais aujourd'hui, on va commencer par la loi de composition interne. Mais avant de donner la définition, avant d'expliquer la définition, j'aimerais commencer par des exemples. هاد la loi de composition interne ولا la loi de composition externe. اللي جينا نشوفو راه من الابتدائي وحنا كنقراو هاد الشيء. غير هو ما كنقراوش بهاد الطريقه ديال الالجبر، كنقراو بطريقه يعني عاديه، اي واحد كيقبل هذاك الشيء، ولكن داك الشيء راه قبل ما نبداو نقبلوه راه داز بعض الامور اللي هي كانت في الاول كتبان شويه غريبه. جو دون ان اكزومبل. فاش كناخذوا باغ اكزومبل طفل صغير من صغرو كنبداو نقولوا له بانه راه عندنا باغ اكزومبل 1 زائد 2 1 بلس 2 ايكال 3. ما معنى هاد بلس؟ شنو هي هاد بلس؟ شنو هي 3 اللي كيبدا باغ اكزومبل تنقولوا لهم مثلا راه 4 الا حيدنا منها 2 كيبقاو لنا 2. واحد الوقيته تيبدا يكبر شي شويه كندخلوا له عمليه ديال الضرب، مثلا 2 في 3 تساوي 6. واحد الوقيته كنوصلوا عاوتاني كنقولوا باغ اكزومبل 9 مقسومه على 2 كتساوي 4.5. انسي دو سويت، الامور غادا طالعه كومسا. واحد الوقيته كنوصلوا اي او كاري ولا مثلا 2 أس 2 الى غير ذلك. هاد الامور هادي بالنسبه لنا كتبان بسيطه كتبان بانال، مي في الاول راه كانت الامور معقده بزاف. صحيح. دونك نزيدو نشرحوا هادشي شويه مزيان. دونك الا مشينا باغ اكزومبل ناخدو غير داك ليكزومبل نيميرو 1 اللي بدينا به، باغ اكزومبل 1 بلس 2 ايكال 3. هاد الواحد منين جبناه؟ شنو هما هاد الواحد وشنو هما الجوج؟ دونك هادو ارقام. دونك الواحد والجوج والثلاثه والصفر والربعه والخمسه والعشره الى غير ذلك جبناهم سكون نابيل واحد لونسومبل ان، لونسومبل دي زونتيي ناتوريل. لي زونتيي ناتوريل هما الاعداد الصحيحه الطبيعيه اللي كتبدا ماش من فيها اش 0 1 2 3 4 وحنا غاديين جوسكا لانفيني. دونك هاد الواحد منين خديناه؟ هاد الواحد هو زيناه من لونسومبل ان، وهاد الجوج منين جبناها؟ حتى هي جبناها من لونسومبل ان، وعطاتنا واحد النتيجه اللي كاينه في لونسومبل ان. وهاد البلوس هذا شنو هو؟ هذا هو داك لا لوا دو كومبوزيسيون اللي كنهضروا عليه، داك القانون. يعني درنا واحد القانون ما بين 1 زائد 2 وعطاتنا 3. حنا مثلا اتفقنا على الزائد باش نضيفوا شي حاجه درنا لها هذا الرمز. كان بامكاننا مثلا هذاك الرمز ديال الزائد كنت في هضره يتفقوا عليه الناس نهار الاول. شكون اللي كان يمنعهم باغ اكزومبل يقولوا مثلا هكا ويديروا مثلا تساوي 3 ويقولوا هذا الرمز الصغيور هذا راه هو الزائد؟ حتى واحد ما كان كيمنعهم، وحتى واحد ما كان كيمنعهم انهم يديروا له بحال هكا، يديروا نجمه ويديروا 2 ويقول لك راه كيساوي 3 وهذا الرمز هو الزائد. حتى واحد ما كان كيمنعهم باغ اكزومبل يديروا لك واحد الرمز بحال هكا بحال تي صغيره ويقول لك باغ اكزومبل هذا هو 3. وحتى واحد ما كان كيمنعهم باغ اكزومبل ما يديروا لك مثلا هكا كاع يقلبوها هما بحال هكا. دونك هادو غير اختيارات، هادو فقط اتفاقيات. اتفقوا بان الزائد بهذا الشكل، واتفقوا بان الناقص بهذا الشكل، واتفقوا القسمه بهذا الشكل. واحد الوقيته ولاو داروها على شكل مثلا على شكل كسر، واتفقوا بان الملتيبليكاسيون هكا. بعض المرات الملتيبليكاسيون كنديروا لها غير هكا. كاين شي واحد اخر يجي يقول لك انا ما بغيتهاش هكا بغيتها ندير لها هكا. يجي الاخر باغ اكزومبل ما بغيتهاش انا هكا بغيتها باغ اكزومبل هكا. اذا هادو سون دي كونفونسيون، هادو فقط اتفاقات داروهم الناس بيناتهم باش انهم يشرحوا لنا هاد الشيء. صحيح.
دونك نرجعو لهادي. لاحظت بان الواحد خديته من ان وزدت عليه جوج من ان وبقات ليا النتيجه في ان. اذا خديت الجزء الطرف الاول من ان والطرف الثاني من ان والنتيجه خدات ليا في ان. سافو دير بحال خديت العنصر الاول من ان والعنصر الثاني من ان والنتيجه ديالو بقات ليا توجور في ان. اذا فاش كناخذ ان اليمون اكس من هنا وكناخذ ان اليمون ايغريك من هنا وكندير بيناتهم واحد القانون، وهذاك القانون كيخلي ليا اكس و ايغريك في نفس لونسومبل. هذاك القانون مثلا حنا دابا ما غنديروا له لا زائد، ما غنديروا له لا زائد ولا ناقص ولا قسمه والو، غادي ناخذوه اون جينيرال. غادي نديرو اون جينيرال حنا تم الاتفاق باش انه القانون غنديروا له بهذا الشكل استيريكس نجمه. اذا فاش كناخذ اكس من هنا العنصر من هنا والعنصر الثاني من ان وكتعطيني النتيجه ديالو في ان، هنا كنقولوا هاد لاستيريكس c'est une loi interne. Donc c'est une loi interne. وكنجيو كنحطوه هنايا وكنديروا له هذا الاتفاق. دونك شنو هي هاد استيريكس ولا هاد الاطوال؟ هي c'est une application. لاحظوا بان راه بحال واحد داكشي باش قرينا لابليكاسيون في الاول، لابليكاسيون كتبوها هنا c'est une application qui va de n fois n dans n. يعني كناخذوا لي زيليمون بجوج من هنا وكنطبقوا هاد لابليكاسيون وكيخليوني في ان. اذا لاحظوا بان ما خرجش نهائيا من ان، داكشي باش كنسميوه انترن. سافو دير غادي ناخذوا باغ اكزومبل هاد لونسومبل ان صايي، وغادي ناخذ باغ اكزومبل ان من هنا وغادي ناخذ جوج من هنا. وفاش غندير لهم هذيك لا لوا بيناتهم، ديك لا لوا ديال استيريكس ولا ديك لا لوا ديال ايطوال، كندير لهم ديك لا لوا بيناتهم، يا اما ندير لهم الزائد يا اما ندير لهم الضرب يا اما ندير لهم شي لوا. ولقيت حتى هذيك النتيجه ديالهم سميتها يعني داك لاسوم ديالهم داك سميتو لاسومبلي ديال داك الكومبوزي ديالهم حتى هو لقيتو توجور دون ان، دائما بقى ليا في المجموعه ان. دونك لاحظوا بان كلشي وقع اون انترن، كلشي وقع لداخل، حتى حاجه ما وقعت على برا. داكشي باش كنسميوها لا لوا دو كومبوزيسيون interne. Composition يعني كنركب شي على شي صحيح. دونك جو vous donne un autre exemple. غادي ناخذو باغ اكزومبل توجور من لونسومبل n فوا n. هاد n فوا n يعني كناخذو عنصر من هنا وعنصر من هنا، وغادي نمشيو الان باغ اكزومبل وغادي ندير هاد لوا دو كومبوزيسيون. هاد المره هذيك ايطوال اللي كانت عندنا في الاول، هاد المره غادي ناخذ باغ اكزومبل لا سوستراكسيون الناقص، وغادي ناخذ باغ اكزومبل هنا ناخذ جوج ناخذ اكس باغ اكزومبل اكس و ايغريك. دونك شنو هي النتيجه ديالهم؟ نورمالمون هي اكس موان ايغريك صحيح. وغادي نشوف هاد لا لوا هاد الموان اسكي لي انترن لوا دو كومبوزيسيون انترن ولا ماشي انترن. ما معنى انترن؟ قلنا خصنا ناخذ واحد من هنا وواحد من هنا وندير بيناتهم الموان ويبقى هنا. غادي نشوف، غادي ناخذ واحد جوج ديال لي زيكزامبل. ناخذ باغ اكزومبل 5 مع 3 وندير بيناتهم هاد لا لوا دو كومبوزيسيون اللي هو الموان. دونك الا درت 5 موان 3 الريزولطا اش كتعطيني جوج. اذا لاحظت لقيت هنا 5 خديت 5 من هنا وخديت 3 من هنا ها هي وعطاتني الريزولطا حتى هي هنا. دونك تيبان ليا لحد الساعه بحال انترن، ولكن باش نقولوا انترن لا اكسترن خصو يكون توجور دو سابليكي توجور. ناخذوا اكزومبل اخر، ناخذوا باغ اكزومبل 3 وناخذوا باغ اكزومبل 6 ونديروا بيناتهم اش لوا دو كومبوزيسيون اللي هو لا سوستراكسيون. 3 موان 6 شنو غتعطيني؟ غتعطيني موان 3. دونك هذه هي لونسومبل ان وهذه هي لونسومبل ان. ولكن هاد موان 3 هذا اسكو سي ان اليمون دو ان؟ اسكو سي ان اونتي ناتوريل؟ واش هاد موان 3 واش هو عدد صحيح طبيعي؟ لا. اذا هاد المساله هذه ما يمكنش. دونك هذا ما نقدروش نقولوا له اون لوا انترن. علاش؟ لانه خديت اكس و ايغريك من ان ولكن الريزولطا خرجات لي على ان، في مشات ليا لزاد ولا مشات لار. دونك هنا ما نقدرش نقول اون لوا انترن. صاي كنتمنى تكونوا فهمتوا المساله جيدا. ناخذوا باغ اكزومبل هاد لا لوا هادي عاوتاني عوض ما نديرو الموان باغ اكزومبل نعوضوها باش بالمولتيبليكاسيون الضرب. صاي
وناخدو عاوتاني توجور هادي ان، ناخد باغ اكزومبل 4 وناخد باغ اكزومبل 5. الا درت بيناتهم الملتيبليكاسيون شنو كيعطيوني؟ الريزولطا كتعطيني 20. اذا خديت 5 من 4 من ان، j'ai pris 5 un élément de n et le résultat 20 c'est un élément de n. اذا بالنسبه لي multiplication toujours كاينه في n. اذا c'est une loi de composition interne، لحقاش غتشد العددين صحيحين طبيعيين واخا دير بيناتهم الضرب اللي بغيتي ديما غادي يبقى لك في ان. دونك بحال بغينا نقولوا هذا الضرب هذا بحالو بحال الزائد، دونك سي اون لوا دو كومبوزيسيون انترن. صحيح. دونك ناخذ باغ اكزومبل هاد المره القسمه، ناخذ باغ اكزومبل ان، ناخذ باغ اكزومبل ناخذ 8 وناخذ 2. ها هما 8 من ان و 2 من ان، ندير له سميتها لا ديفيزيون. لا ديفيزيون تعطيني 4 لحد الساعه كيبان لي 8 كاينه في ان و 2 كاينه في ان، ودرت بيناتهم لا لوا لداخل وبقات الريزولتا لداخل. دونك بالنسبه لي راه بحال هاد لا ديفيزيون لحد الساعه راها بحال انترن. ولكن اجي ناخذ ان اكزومبل اخر، ناخذ ان اوتر اكزومبل. ها هي لونسومبل ان، ناخذ باغ اكزومبل 2 هاد المره ونديرو باغ اكزومبل 4. إلا درت بيناتهم لا ديفيزيون 2 sur 4 كتعطيني 1 demi، و 1 demi هي 0,5. واش هاد 0,5 اسكو سي ان إليمون دو ان؟ ماشي ان إليمون دو ان. دونك لا ديفيزيون ما نقدروش نقولو راها سي اون لوا دو كومبوزيسيون انترن في المجموعة ان. نرجعو دابا نديرو généralisation. Généraliser, on va donner la définition de façon générale et de façon abstraite. Ça y est. Donc شنو هو غنديرو سوا او؟ ضروري خصنا نخدمو بواحد لونسومبل. دابا لحد الساعه كنا كنخدمو في ان، دابا عاد كنا كنخدمو في ان، دابا غنخدمو في لونسومبل او اون جينيرال. دونك ان انسومبل او دونك سي ان انسومبل دو ديبار بحال اللي كنا كنشوفو قبل. ان انسومبل هي مجموعه. اون لوا دو كومبوزيسيون انترن. دونك سي كوا اون لوا دو كومبوزيسيون انترن سور او، خصها على او كما قلنا كنديرو دابا عاد على ان. اي اون ابليكاسيون، دونك هي قلنا واحد لابليكاسيون اللي كتمشي من او فوا او دون او، يعني كتمشي من او فوا او دون او دون اون نوت وكنكتبوها. دونك هادي سي ليكريتور ماتيماتيك، دونك سي لو جارغون ماتيماتيك هذا. دونك ها لا لوا دو كومبوزيسيون اللي كيرسم اتفقنا. دونك سي اون كونفونسيون، اتفقنا اننا نرمزوا له دابا لحد الساعه بايطوال. مازال عاد ايطوال مره غترجع زائد، مره ترجع الموا، مره ترجع سوستراكسيون اللي هي الموا، مره ترجع ملتيبليكاسيون، مره لا ديفيزيون. دونك قلنا ان اليمون خصنا ناخذوا الاول من او، الدوزيام اليمون خصهم يكونوا بجوج فيهم في او، خص يكون بجوج في نفس المجموعه، والريزولتا خصها il va tomber dans او، حتى النتيجه خصها تكون في او. الا درنا اكس زائد اكغيك، اكس من او و اكغيك من او، درنا اكس زائد اكغيك خص النتيجه تكون في او، درنا الناقص خص النتيجه تكون في او، درنا ملتيبليكاسيون يعني باش نقولوا انه اون انتر خص يبقى الريزولتا في او. دونك اكس ايطوال اكغيك doit appartenir à l'ensemble او. وعطينا ان اكزومبل بحال قلنا في الجمع. الجمع في ان قلنا باغ اكزومبل 4 زائد 5، دونك 4 من ان و 5 من ان، والجمع ديالهم اللي هو 9 كيبقى في ان. ولكن فاش قلنا باغ اكزومبل لا سوستراكسيون اللي هو الناقص، 4 ناقص 5 كتساوي ناقص 1، 4 من ان و 5 من ان، ولكن ناقص 1 ما كاينش، دونك ما يمكنناش نقولوا انترن. اي اون دي واش كنقولوا كو اكس استيريكس ولا اكس ايطوال اكغيك، زعما هذا اش كنسميوه اي لو كومبوزي، جايه من هاد لا لوا دو كومبوزيسيون. دونك اي لو كومبوزي دو اكس اي اكغيك، دونك هذا غنقولوا لو كومبوزي دو اكس اي اكغيك بور لا لوا ايطوال، بور لا لوا ايطوال. صحيح. دونك هذه c'est la définition en général. Maintenant on va donner quelques exemples. راه عطينا des exemples قبل، ولكن هنا غنعطيو autre exemple. Donc des exemples. Donc par exemple pardon, on va faire quelques exemples. Par exemple, من n ل n, on va prendre Astérix. هاد l'Astérix هادي غادي تمشي لنا par exemple من ناخدو par exemple E هي Z. E égale l'ensemble Z. كتعرفوا هاد لونسومبل Z دونك ديال لي زونتيي غولاتيف، يعني الاعداد النسبيه اللي فيها الموا اللي هي n، النص ديالها n، النص ديالها موا n، يعني الاعداد اللي هو 0 1 ناقص 1 2 ناقص 2 etc. qui va de Z fois Z dans
زد كيمشيو لنا من زد لزد فوا زد، يعني ممكن ناخدو الأعداد السالبة وناخدو باغ اكزومبل إكس إيكغيك ونديرو باغ اكزومبل إكس إيطوال إيكغيك صحيح، ونشوفو هاد إيطوال غادي نجربوها بالملتيبليكاسيون بلاديسيون بلا سوستراكسيون إتسيتيرا. ناخدو باغ اكزومبل هاد إيطوال ناخدوها هي هاد لا لوا هذا ناخدوه باغ اكزومبل هو لا ملتيبليكاسيون الزائد صحيح. الا درنا مثلا واحد من زد وزدنا عليه واحد من زد، واش غيبقى ديما في زد ولا لا؟ غيبقى ديما في زد. دونك هاد الا درنا هنا البلوس، الا حيدنا هاد الاستيريكس ورديناها بلوس، دونك هاد البلوس هاد لابليكاسيون بلوس من زد فوا زد دون زد اكس ايكغيك وندير هنا البلوس، دونك سي une loi de composition interne. Donc, on dirait le plus qui va de z fois z dans z, par exemple x, y, x plus y. Donc, ça appartient à z, ça appartient à z, de la somme des rangs toujours appartient à z. Fait ce qu'on dit, en plus, on peut dire le mois. On a par exemple le mois. Le mois, ونشوف اكس موان ايكغيك. دونك هاد ليطوال هادي غنعوضوها بالموا اكس ايكغيك وندير لو كومبوزي ديالهم هو اكس موان ايكغيك، هذا توجور ابارتونون ا زد. ناخدو اي اكزومبل، باغ اكزومبل ناخدو هنا مثلا ناخدو 3 7، الريزولطا ديالها شنو هي؟ 3 ناقص 7 اللي كتساوي شحال؟ ناقص 4. دونك 3 ابارتونون ا زد، 7 ابارتين ا زد، moins 4 appartient à Z. Donc, Z, donc c'est l'application. Donc, c'est une application, c'est une composition, c'est une loi de composition interne. Maintenant, on va apprendre la multiplication. La multiplication est d'arb. La multiplication de Z fois Z dans Z. Donc, X, Y, on a le couple X, Y, ou le composé de l'homme, c'est X fois Y. Donc, c'est une loi de composition interne. On a un exemple. Par exemple, on a 3 et 6. Le résultat de là, 3 fois 6, donc ça fait 18. Donc, 18 appartient à Z. تحاجة ما كتخرجك هنا من Z. صحيح؟ ولكن إلا خدينا par exemple la division ما تجيش، القسمة ما تجيش، لأن 3 على 6 غتعطيك 0.5 و 0.5 ما كتنتميش Z. Donc, هادو ce sont des exemples de la loi de composition interne. On va voir d'autres exemples. Un autre exemple, maintenant on va voir, donc toujours voilà la définition. Maintenant on va prendre E comme R carré. R carré, donc c'est un ensemble de couples. R carré, c'est-à-dire R fois R, et zouj. X, Y. X, Y appartient à R carré. X', Y' appartient à R carré. Donc voilà l'ensemble de départ. L'ensemble de départ, R carré fois R carré, c'est-à-dire E fois E, parce qu'on a remplacé E par R carré. عوضنا E R carré. L'ensemble d'arrivée, c'est R carré. Donc, الأزواج وغادي يطيح لنا الريزولطا ديالهم حتى هي c'est un couple تا هو زوج. Par exemple, ناخدو من R carré الأولى X, Y. Deuxième couple appartient à R carré الثانية. Voilà le composé. Voilà le composé. Donc le composé تا هو غادي يخرج لنا un couple. ولكن شنو درنا هنا لا لوا سي l'addition الجمع. Donc voilà هذا هو لا لوا ديالنا. غنشوفو هذا اسكو سي une loi de composition interne ou non. Donc إلا خدينا واحد الزوج من R carré وزدنا عليه واحد وشدينا زوج آخر من R carré ودرنا لهم الجمع بيناتهم. Donc, غادي يبقى لنا toujours un couple. Un exemple. On va prendre par exemple le couple 0,1 من R الأولى. Le couple الثاني par exemple 2, 4. وغادي نديرو لهم par exemple الجمع. Donc إلا درنا هاد الكوبل هذا زائد هاد الكوبل، c'est-à-dire 0 plus 2 و 1 plus 4. لاحظوا بأن الطرف الأول زائد الطرف الأول، الطرف الثاني زائد الطرف الثاني، دونك 0 بلس 2 1 بلس 1. دونك كتعطينا هذه كتعطينا 0 بلس 2 سي 2، 1 بلس 4 سي 5.
دونك هذا سي ان كوبل، وهذا الكوبل هذا تينتمي ل ار كاري لان فيه جوج ديال العناصر دونك ار كاري. دونك هذا سي اون لوا دو كومبوزيسيون انترن. دونك هاد ليطوال هذا دونك اون لوا دو كومبوزيسيون interne. Maintenant, on va voir deuxième exemple. غادي نشوفوا هذا الدوزيام exemple. Maintenant, on va remplacer E هي R carré، E هي R carré، ولكن ما غاديش نديروا هذه المرة الأولى R carré، غادي ناخذوا غير لاندا، غير واحد العدد. لاندا دونك هذا سي ان نومبر chiffre، وهذا سي ان كوبل puisque X Y سي ان كوبل. صايي؟ لو كومبوزي ديالهم اللاندا هاد الاول غنضربوه في لاندا والثاني غنضربوه في لاندا، لاندا اكس في لاندا ايكغيك. هذا اسكو سي اون لوا دو كومبوزيسيون انترن او نو؟ قلنا لوا دو كومبوزيسيون انترن. لاحظوا بان قلنا خصنا ننطلقوا من المجموعه نفسها ونضربوا في المجموعه نفسها والنتيجه تكون في لو ميم انصامبل. ولكن الا جينا نشوفوا هنا عندنا ار فوا ار كاري والانصامبل داريفي هو ار كاري. دونك لاحظوا بان لونسومبل دو ديبار ماشي هي او فوا او، لان خصنا تكون عندنا او فوا او، ولكن عندنا ار فوا ار كاري. دونك ماشي دونك هذا دونك سو ني با دونك هذا سو ني با اون لوا دو كومبوزيسيون انترن. هذا ماشي اون لوا دو كومبوزيسيون انترن. غادي نشوفوه اش من لوا لان هذا خارجي. لاحظ لان ما خدمناش في ار كاري. دونك جو في فو دوني باغ اكزومبل هاد المجموعه. دونك عندنا ار كاري والنتيجه كطيح لنا في ار كاري، ولكن هنا ما خدمناش باغ اكزومبل لي كوبل الازواج خديناهم هنا اكس ايكغيك، باغ اكزومبل اكس بريم ايكغيك بريم، باغ اكزومبل ا بي، باغ اكزومبل الفا بيتا ايتترا. دونك هذه مجموعه الازواج. ولكن هاد لاندا عدد ما كاينش في الازواج. دونك منين جبناه؟ جبنا واحد المجموعه اخرى اللي هي ار. دونك هذه فيها لامدا باغ اكزومبل، فيها الفا، فيها بيتا، فيها باغ اكزومبل ا، فيها اكس، فيها ايكغيك ايتترا. دونك شنو درنا؟ جبنا عنصر من هنا اللي هو لامدا، وجبنا كوبل من هنا من ار كاري اللي هي هذه، والنتيجه طاحت لنا في ار كاري. دونك لاحظوا ان ولا عندنا دو انسامبل كيعطيونا الريزولتا دون ان ترويزيام انسامبل. دونك ماشي كومبوزيسيون دو لوا interne. Donc ce n'est pas, faites attention là, ce n'est pas une loi de composition interne. Maintenant, on va voir d'autres choses concernant la loi de composition interne. Je vous donne, on va commencer par un petit exemple. On a par exemple de n fois n dans n. On a par exemple la somme. La somme, donc, c'est une application. Alors, par exemple, x, y, le composé de l'homme, c'est x plus y. Hein? C'est x plus y. Ce n'est pas la peine de dire des parenthèses. Alors, par exemple, 1 plus 2 égale 3. ولكن إلا جينا درنا 2 plus 1 اش كتعطينا؟ La même chose 3. Alors, par exemple, 0 plus 1 égale 1. Ou 1 plus 0 est égal à 1. 20 plus 10 égale 30. 10 plus 20 égale 30. Qu'est-ce que vous remarquez ici? C'est-à-dire, on commence par x ou là, par y, c'est la même chose. اش كيوقع لنا هنايا؟ لاحظوا بان كنديروا 1 زائد 2 من بعد كنقلبوهم 2 زائد 1. 20 زائد 10 20 زائد 10. وهنا شنو درنا؟ قلبناهم. دونك فاش كنقلبوهم اش كتسمى هاد لا لوا هادي؟ سي لا كوميوتاتيفيتي، التبادليه. سي لا كوميوتاتيفيتي. دونك سي كوا لا كوميوتاتيفيتي؟ لا كوميوتاتيفيتي دونك la commutativité. La commutativité, c'est-à-dire, on dirait la définition. Donc, soit étoile. Étoile, une loi de composition interne. Je dis sur un ensemble. Sur un ensemble E. On travaille toujours avec l'ensemble E. Donc, on dit
شنو كنقولوا؟ اون دي كو هاد لا لوا étoile ou astérix فوقاش كنقولوا لا لوا est commutative commutative يعني تبادلية فوقاش ممكن نبادلها سي عندنا الشروط pour tous les éléments راه هاد القضية ماشي خصها تكون صالحة غير في كيلكو éléments راه tous les éléments جميع العناصر tous les éléments tous les éléments x y منين غادي يكونوا هاد x y خصهم يكونوا دو او خصهم يكونوا تنتميو ل او بلاش هاد لي بارونتيز باش ما نعتبروهاش كوبل دو او اون خص يوقع لنا هادشي دونك سي كوا دونك خصنا نديرو x composé de y خصها تساوي اش y composé de x هنا باغ اكزومبل 0 بلس 1 هي 1 بلس 0 فوقاش كنقولوا لا كوميتاتيفيتي ولا اون لوا اي كوميتاتيف فاش كتحقق ليا هادي الا ما تحققتش هادي سو ني با اون لوا كوميتاتيف باغ اكزومبل في لي كيسيون ولا قال لكم مونطري كو هاد لا لوا ايطوال ولا لوا باغ اكزومبل يعطيكم تي ولا يعطيكم شي غون بحال هكا ولا شي حاجه كوميتاتيف خصني نحسب اكس كومبوزي دو اكغيك وتعطيني واحد العدد ونحسب اكغيك كومبوزي دو اكس الا عطاوني نفس العدد دونك راها اش كوميتاتيف ان اكزومبل دونك شنو هما لي لوا لي كوميتاتيف هادشي كنا كنقراوه من الابتدائي دونك اكزومبل الا خدينا باغ اكزومبل قلنا لا سوم هاد لا لوا د لا سوم فاش دون ار ولا sur R هاد x sur R est-ce que commutatif ou non donc elle est commutative هذا راه commutative علاش انا غادي ناخدو باغ اكزومبل جذر مربع جوج فوا جذر مربع 5 راه كتساوي جذر مربع 5 فوا جذر مربع جوج بحال ناخدو باغ اكزومبل 3 فوا 0 5 سي لا ميم شوز 0 5 فوا 3 شي راه كنا كنقراو فاش كنا صغار فاش كنا في الكوليج سي maintenant on va donner un autre exemple لا هنا باش باردون دونك هنا كنت كنخدم باش كنخدم بالبلس on travaille avec la loi plus donc هنا خصنا ندير البلس c'est la même chose وحتى لا ملتيبليكاسيون سي لا ميم شوز دونك بلا ما نعطيو المثال ديال الملتيبليكاسيون دونك راه هي هادي تقريبا اللي عطينا دونك هادي فوا هادي كتساوي هادي فوا هادي اتسيتيرا سي دونك هادي سي لا لوا دو لا commutativité. Donc maintenant on va voir un autre concept ou une autre loi. كنقولوا donc toujours on va garder la définition. Donc on dit que la loi donc c'est on va dire petit a donc loi est commutative. وغادي نشوفوا حاجه اخرى donc c'est petit 2 نقولوها اش la loi نعاود نرجعو لديك la loi étoile ou astérix la loi étoile ou astérix et شنو اللي باقي لنا حاجه اخرى associative شنو هي l'associativité هي التجميعيه ما معنى associative هي فاش كنجمع قبل ما نكمل لا ديفينيسيون نعطيكم مثال باغ اكزومبل التجميعيه هو كنجمعو عندنا باغ اكزومبل نعطيكم مثال ديال لاديسيون ديال بلس عندنا باغ اكزومبل 2 بلس 1 بلس 4 ايغال 2 بلس 1 بلس 4 في كاينه التجميعيه يعني بحال دابا بغيت نجمع ما معنى نجمع يعني اما نبدا نجمع بهادو مثلا دري صغير صعيب باش تقول له خرج لي هادو بثلاثه في ضربه الدري يلاه في الروض تقول له 2 زائد 1 زائد 4 ما غاديش يعرفهم اش كتقول له حسب 2 زائد 1 كتعطيك 3 عاد زيد عليها 4 كتعطيك 7 اولا كتقول له باغ اكزومبل عرفتي شنو دير جمع بعدا هاد الثانيين جمع هادو بجوج اللي هي 1 بلس 4 اللي هي 5 وعاد 2 بلس 5 كتعطيك 7 ما معنى التجميعيه دونك سواء نحسب هادو هما الاولين وعاد نزيد عليهم هادو ونحسب هادي ونزيد عليهم هادو كتعطيني دونك ديما كنقلبوا على السهله بحال دابا انا غادي نجمع 1 زائد 2 هي 3 زائد 4 غتجي شويه سهله
Un autre exemple اللي يقدر يكون شوية صعيب مثلا طويل نديرو باغ اكزومبل 7 بلس 9 بلس 11 بلس باغ اكزومبل هنا بلس 13 صحيح ايغال. دونك هنا اللي بغيت يا اما باغ اكزومبل نعاودها بلس 9 بلس 11 وحده تجي يقول لك باش تجيني سهله جو في كومونسي بار هادي نجمع هادو بجوج غيعطيوني 20 ونجمع هادو غيعطيوني 20 باش تعطيني شويه سهله غتجيني 20 بلس 20 غتجيني الحساب ديالها ساهل اللي هو 40. ولكن اللي جيت تحسبها هكا مباشره تجيك صعيبه. واحد النوع غادي يقولك لا انا غادي ندير باغ اكزومبل نحسب 13 خليها بوحدها ونحسب 7 بلس 9 بوحدها ونحسب 11 وعاد نحسب لحظه تجي شويه صعيبه. دونك 13 بلس 7 بلس 9 صافي 16 بلس 11 شويه صعيبه هنايا. دونك شنو خصني ندير عاد نجي عاوتاني شنو ندير ربما نجمع هادو بجوج. دونك 13 بلس صافي 29 بلس 11 عاد كتعطيني 40. دونك هادي التجميعيه اما نجمع نحسب هادو هما الاولين او لا. دونك سي سا l'associativité, c'est ça l'associativité. Donc je continue la définition. Donc فوقاش كنقولوا associative si pour tous les éléments خاص tous les éléments دابا on ne va pas travailler cette fois-ci avec x y لان خصنا تجميعيه على الاقل خصني 3 او 4 دونك au moins خصني 3 tous les éléments x y z منين خصهم يكونوا de e l'ensemble e on a خص يكون عندنا اش خص يكون عندنا x composé de y composé de z غنعاودو نكتبوهم هما نفسهم x اطوال y اطوال z. دونك شنو خصني ندير في الاول ممكن نجمع هادو كما درت قبيله جمعت هادو او لا نجمع هادو سي لا ميم شوز. دونك فاش نلقى هاد القاعده il y a une égalité ما بين هاد لا بروميير بارتي ولا دوزيام بارتي هنا كنقول c'est une loi associative. Donc c'est une loi associative. C'est donc je vais m'arrêter à ce niveau-là. Dans la prochaine vidéo, Inch'Allah, on va voir la loi de composition externe. Donc la vidéo la partie, ce sera la partie 7, la vidéo numéro 7. Je vais aborder la notion de loi de composition, externe. D'ici là, je vous souhaite un bon courage. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.